الله لا إله إلا هو الحي السلام عليكم القيوم ورحمة الله وبركاته. اسمي دانيال من باكستان، ولغتي الرسمية الأردية. يطيب لي أن أعلمكم الأردية بالعربية، والهدف أن تفهموا الأردية مباشرة دون أي مساعدة. فإن شاء الله تبارك وتعالى من اليوم فصاعدا نبدأ بهذا المنهج. والطريقة التي أختار في إلقاء الدرس أن ألقي الدرس في البداية بالعربية إلى أن تصلوا المستوى المقصود. والمقصود عندي أن تفهموا الأردية مباشرة بالسمع، يعني عندما تسمعون الأردية فتفهمون الأردية مباشرة بالسمع، لا تحتاجون إلى القاموس ولا إلى أي شيء. عندما تصلون إلى ذلك ألقي الدرس بالأردية. هذا ما أردت أن أختار أو أريد. فما رأيكم في هذا الأمر؟ أي الطريقة أحسن وأنتج؟ إلقاء الدرس بالعربية دوما أم أولا بالعربية ثم بالأردية؟ فعليكم أن تكتبوا آراءكم في التعليق ليعرف طلباتكم وحاجاتكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والتعليق والنشر، وجزاكم الله خيرا.